هاد السيد هذا في هاد كومونتير هذا قال لي بلي واحد اللقطه درتيها يعني وانا كنتمشى تحت الماء، راه كانت خلفيه موراك خضراء وقدرتي دير ديك اللقطه يعني ماشي نيشان. انا كنستغرب واش حقا بنادم كتجيه صعيبه لديك الدرجه باش يوصلوا الامر انه يقول لي راه كدير خلفيه خضراء، ولا كاين الناس اللي كيقولوا لي راه ذكاء اصطناعي. ما تبقاوش تستهزئوا بروسكم لهاد الدرجه هذه، راه غير حاجه بسيطه ومازال غادي نقدموا ما احسن. وفاش نطلع في المستوى نكون ناضي بزاف ما تقولوش عليا سوبرمان.